اللي يبغيك صح يجي يخطبك، اللي يبغيك يدير لك geste، يخطبك ويفرحك. اللي يبغيك jamais ينوي يعريك في la cam وفي الواقع وفي المواقع. اللي يبغيك صح jamais يدوموندي منك فوطوات مخلين بالحياء. اللي يبغيك يخاف عليك ويحس بيك ويحن عليك. اللي يبغيك يهتم بيك فعلا، يتزوج بيك ويديرك في دارو ويعطي لك الاهتمام المعنوي والعاطفي فعلا على ارض الواقع، ما يبقاش يهتم بيك فقط مور l'écran. ما عندك ما ديري بهذاك الاهتمام اللي هو مجرد اقوال. ما عندك ما ديري بانسان يحبك مور l'écran فقط. ما عندك ما ديري بانسان يمثل لك باللي يحبك ويمثل لك باللي يهتم بك بمجرد الاقوال مور l'écran وما تشوفي منه حتى geste. سنوات هو يعيط لك في التليفون: الو، راكي مليحه؟ ريحتي شويه؟ شربي دواك، تغطاي مليح، ما تتقلقيش، ما تزعفيش روحك. ما عندك ما ديري بالانسان الهدار هذا اللي يهتم بك بمجرد الاقوال مور l'écran وما يدير لك حتى geste. خو سنوات وسنوات وانت معاه هو يهتم بك غير مور l'écran بمجرد الاقوال. الحب مواقف وافعال. الاهتمام راهو اهتمام معنوي وعاطفي فعلا على ارض الواقع، يتزوجك ويهتم بك معنويا وعاطفيا فعلا في داره في الحلال، ما يبقاش متخبي مور l'écran ويعيط لك في التليفون ويرقي لك في الرقية الغير الشرعية ويدير لك l'anesthésie: الو عمري، كليتي؟ شربتي؟ شبعتي؟ راكي مليحه؟ ريحتي؟ تغطاي ورقدي. شغل مربي بقره. هذا ماشي حب، هذا تمسخير وتفوات وقت. اللي يحبك يتزوجك ويديرك في داره ويفرحك ويدير لك geste. اللي يحبك jamais يعريك في المواقع ولا في الواقع. اللي يحبك ما يطيح لكش وما يرخصكش. اللي يحبك ما يقدرش يجبد روحه، ما يخليكش معذبة وتسوفري، ما يصبرش عليك ولا ساعه. اللي يبغيك يدير عليك المستحيل، ما يخليكش تروحي من يده، ما يضيعكش. اللي يبغيك والله ما يتجاهلك، والله ما يغيب عليك ويخليك تسوفري وتتعذبي. اللي يبغيك عمره لا يضرك، عمره لا يجرحك بطبيعة الحال، خاصة كي ما توصليش روحك. وما عندك ما ديري بإنسان هدار ويهدر برك وما هوش تاع مواقف وافعال. وما عندك ما ديري بانسان يتمسخر ويفوت الوقت وما تشوفي منه حتى مواقف ولا افعال. ما عندك ما ديري به الانسان اللي ماهوش محترمك وماهوش محافظ على القدر والاحترام، انسان ماهوش رزين، ماهوش واعي، ماهوش ناضج، ماهوش niveau، يحب يتعسل، يحب يهدر، يحب يحلب كلام المعسول يطيح من قيمته. ما عندك ما ديري به، وهذه العلاقة غير حبسيها sinon تدخلي في حيط.